اي يا ابو ماجد. ها عبوسي يا ابو ماجد، انا ايش رايد مني؟ انا رايد بس اصنع مستقبلي. هسه بالدفرات قوة يلا دخلناه وزاري، يعني نعم الله على استاذ كاظم من هنا درجتين، واستاذ حسين من هنا منا ومنا ومنا، ودبرناهن قوة. يا ابو ماجد هسه قل له شوف ولد عمك صاروا دكاترة، هذا صار دكتور. انا ما رايد منه شيء يا ابو ماجد، كان ما مسوي له شيء، انت تقول لي لا تضغط علي، انا ما مسوي له شيء، انا دخلته وزارة. هسه المهم ما يقرا، ما يقرا، اضغط عليه ما يقرا الولد. يلا بعدين اخابرك بعدين. الله الله شنو هاي والله الاغوى هذا من عبوسي. انا لازم اضغط عليه، لازم ينجح هسه، لازم يعني صار 3 سنوات. ليش؟ جماعته هسه بالكلية، نروح اشوف هسه وين عفته يقرا انا. يا اقول لك عبيس، انا موديك تقرا ما موديك تاكل، ولكم زارع نعناع ترى حشي انا. لا والغسمه. عبوسي ولدي، عبوسي ولدي، تعال الى هنا، تعال تعال، تريد تصير دختور؟ تعال عندي حكاية وياك. هذاك يوم إيه؟ ها كان يا ما كان في قديم الزمان، ها امشي، كان يا ما كان في قديم الزمان واحد اسمه عبوسي، سووا له دفعوه هيجي وطبوا وراه. تعال انا موديك تقرا، تروح تاكل نعناعات ولا كاي شده ب1000 دينار. هسه انا هذا التاك مال عربي، هاك اقرا. واذا اشوفك رايح من نعناعات اموت اموت. اقرا. هجمتني، هجمت بيتي. عبوسي تريد تصير دختور جاي تقرا؟ وي رفعت راسي، ولا كان ابو عبيس لقيت من ذول الغشمه. جاي تقرا عبوسي؟ جاي تقرا عربي؟ ايه. وهذا شنو؟ تليفون بالعصر الجاهلي؟ انت وين ويا كل هذا؟ راح اشنقك. اشنقك، قلت لك، قلت لك اموتك. ولك شو هجمتني، هجمت بيتي. اقرا اقرا.